تكتب هنا اسم الحب حجه، وتعلق القفل هنا وتاخد المفتاح. كل مرة تيجي هديك حلقة زي دي، لما تكمل 10 حلقات هتيجي انت والحب تتعشوا ببلاش. ايوه نفس الحب، لو غيرت هنبدا من الاول. okay راح اكتب لازم لحظة لحظة لحظة، لازم تكتب اشرح لهم الفكرة. اسم الحب لازم. okay لازم اكتب اسم الحب على القفل، ولازم اعلقه في المطعم، ولازم ارجع مع الحب بتغدى ببلاش. وراح اخذ معي المفتاح. بس لازم نشوف الاسم. الكل قاعد ينتظر. انا بحاول اسرب لكم الاسم. يلا اكتب اكتب، انا اسمع لك، اكتب. اسمع بكتب بعدين نرجع لكم. يلا يلا خلص طفي. خلص طفيت طفيت. اذا طفي يلا. يلا طفي. طفيت. بدي اكتب. يلا طفيت خلص. شوفوا كل واحد، شوف كل واحد كاتب اسم حبيبه. يلا اكتب، طفيت. دقيقة افكر. بس وين احطه؟ وين هلا؟ لسه بتصور؟ لا لا، طفي. وقف. طفي. والله وقف وقف، ارجع لكم. شوف شو بدي اعمل. بدي اعمل انا وياك خطة. يلا. تمام؟ هسا انا هذا الاشي سر بيني وبين حالي. حلو. okay؟ انت رح تلف وانت بتصور. okay. وانا رح اكتب الاسم وراح اعلقه. حلو. اذا انت لقيته لقيته، دور عليه انت والمتابعين. اذا لقيته لقيته، اذا ما لقيته راحت عليك. طيب انا موافق. موافق؟ انا موافق، بس والله لا بس أكتب. تحلف انك بتكتب الاسم. والله لا اكتب. عارف انك بتكتب، انت بتكتب. والله لا اكتب الاسم. اللي البنت اللي انت بتحبها. okay والله لا اكتب الاسم. البنت. شوفوا يا جماعة، احنا مسيطرين هنا. ندخل غرفة الكاميرات ونشوف انس وين حط القفل بالضبط. ايش رايكم؟ شوفوا انس ايش صار معاه. لسه ما حطيت الاسم؟ هيك غدر قاعد بكتب. طولت؟ خلصت؟ يلا والله كاتب. افتح يدك. خلصت؟ يلا والله كاتب. افتح يدك. اوه. يلا روح. أوه. بدي أعلقه. خلص روح. يلا انا okay. خايف يجي حدا من المتابعين ويصوره. اكلت هوا. شوف معك 10 ثواني تخلص امورك، okay؟ يلا. طبعا هيك بكون كتبت الاسم على القفل وعلقته. سليمان معك دقيقة، إذا لقيته لقيته، إذا ما لقيته خلص خليه يعمل ما تيجي. ونيجي أنا وياها. أنا شوف، أنا بدخل لمكان جوا الصالة في المطبخ والمكتب، بقعد دقيقتين وارجع. بدي اروح على الكاميرات، اوعى. لا لا لا. لا اوعى، لا. انت قلت لي الاقيه صح؟ بس لا، قلت لك لاقيه، بس مش تروح على الكاميرات. انت دور هون دقيقة، هيني بصورك، اذا لقيته لقيته، اذا ما لقيته والله كتبت وحطيت. طيب نبدا معانا المسح. بس مستحيل تلاقيه. بس انا عشان ما انسى وين، بتعرف شو عملت؟ صورت فيديو سناب. والله؟ والله صورت فيديو سناب وين حطيته عشان ما انسى، لانه يمكن ارجع بعد سنة، سنتين، ثلاثة، أربعة، يمكن اموت ما ارجع. شو يعني اذا بتلمسه راح يصير يطلع صوت؟ قاعد اشوف وين القلب الصغير اللي كان موجود. يا اخوان قرب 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 قرب. كانه هذا صح؟ لا لا، شو هذا الاسم؟ شو؟ لا مش هذا. عندي احساس يعني. بحياة، بحياة ربك بدي اسألك سؤال، بحياة امك، بحياة امك، بحياة امك، شفت شوي، خليني اقول لك، انت شفتني وانا بحطه؟ والله لا. قل والله، والله العظيم. بحياة بنتك ما أقسم شفت؟ بالله لا. بحياة امك. والله العظيم لا. طب خلص خلص، بحياة امك خلص يا اخوان، اقسم بالله العظيم هذا الانسان مش طبيعي، وحياة امي مش طبيعي.